السلام عليكم خاوتي في قناة سيمو دي زد فوت، أخبار محترفين والمنتخب الوطني. وردوا على هذا الشوبير الخاين شكام القجع، شكام المخزن المغربي اللي ضل يمجد في المغرب وينسى إنجازات اللي دارتهم الجزائر والملاعب اللي صنعتهم الجزائر والاحتفالات، ويضل يمجد في المغرب. نسمعوه ونولوا له فيديو فيديو، لقطة بلقطة. اليوم الحصة تاعنا وين موتسيبي يعني يتكلم على مقر الجامعة الممتاز الذي زاره والملاعب ذات المستوى العالمي والبنية التحتية في المغرب هي الأمثل جيد، يعني المثل الجيد على النجاح في القارة الإفريقية. المغرب قد يا شوبير الشكام، شكام القجع، من موتسيبي هضر على بلاد الجزائر وهضر على الملاعب الجزائرية اللي راك تشوف فيهم وعلى التحف الجزائرية والملاعب، على ما خرج تهضر. وافانتينو من هضر على الملاعب وقال ملاعب عالمية، على ما خرج تهضر على بلادك وتهضر على الاحتفالات اللي داروهم احتفالات عالمية، ولا تهضر على القجع اللي خلصك اللي يعطيك تشيبا يقولك هاش تهضر على المغرب وقطع في بلادك. نزيدو نسمعو لك فيديو تاعك الملاعب الجزائرية، نزيدو نسمعوك شارك تهضر ونولو لك. شوف، هاي يهدر بالصح، هاي يهدر بالصح، يعني هو راه يهدر في الصح يا، ومين هدر على الجزائر وعلى الملاعب هذاك ماشي صح. صافي كي يهدر على المغرب هذا صح، وكي يهدر على الجزائر وهذا المنشآت اللي راك تشوف فيهم ماشي صح. يا الشكام، نزيدو نسمعو لك اللي راك تدافع على القجع وتدافع على المغرب. نعرب عن امتناننا لجلالة الملك محمد السادس، حكومة والشعب المغرب. وتابع: المقر الممتاز الذي قمنا بزيارته أمس والملاعب ذات مستوى عالمي وبنية تحتية. عطينك ورقة تقراها، دايرين كاتبين لك ورقة راسلينها لك في الواتساب من المخزن المغربي وقولوا لك قرا، وقالوا لك قول جلالة الملك، وليت انت تقول جلالة الملك محمد السادس. راك قريب تولي تسلم على اليدين، ولا واقيلا كاع راك تسلم على اليدين يا الشكام القجع والمخزن المغربي. نزيدو نسمعوك، نزيدو باش هكا يتلهوا فيك، غادي تتهلا فيك غاية الدولة تاعنا ان شاء الله. ناس خويا، ناس اللي تخدم خويا، ناس اللي تجيب لبلادها حبة من حبة وكريهة من كريهة. هذه هي لو كيسيبوك تهدر. راكم سمعتوا خاوتي، هنا راه يقصف في الدولة الجزائرية، راه يقول لكم المغاربة يخدموا وخدموا بلادهم، والقجع خدم بلاده، وحنا كاع الملاعب اللي بناوهم والإنجازات والمدينة الأولمبية في وهران وكاع اللي داروه ما راش يستعرف به. خاطش علاه؟ هذا عميل القجع وعميل المخزن المغربي، وهما اللي راهم يكتبوا له ويقولوا له شا تهدر وشا تهدر. ودرك تسمعوا كي يدافع على القجع ويدافع على المغرب ويقول لك نتوما راكم تعايروهم ماشي هما. اسمعوا. ماشي نتايا فاشل وتشوف في واحد لا راهم يديروا لنا غاربه، ما راهم يديروا لك ما والو، يخدموا في بلادهم. راكم سمعتوا خاوتي، راهي عاير في الدولة الجزائرية طاي طاي، قال لك ماشي نتوما فاشلين وتقولوا مغاربة راهم يديروا لنا، قال لك نتوما فاشلين ومغاربة ما راهم يعايروكم، ما راهم يديروا لكم والو، القجع ما راهش يستفزكم. راكم سمعتوا خاوتي، وانا غادي نجيب لك فيديو يا الشوبير الشكام كي القجع يستفز الجزائر. اسمع يا الشكام. انت اقل من 18 باش كان نقص على اسبانيا ورسميت اسبانيا. يعني ملي تنتكلموا على التكوين راه من احسن ما كاين، وباش كنقص على فرنسا، وباش كنقص البارحه لايطاليا. ايطاليا. ياك مع هادو اللي لعبنا، اما الاخرين كاع ما نتكلمش عليهم لان لعبنا match d'entraînement. معليش، اما الاخرين كاع ما نتكلمش عليهم لان لعبنا match d'entraînement. معليش، اما الاخرين كاع ما نتكلمش عليهم لان لعبنا. سمعت يا الشوبير الشكام القجع شا قال على بلادك؟ جبت اسبانيا، جبت طاليان، جبت فرنسا، هذه من لعبناها ضدهم في مباريات تاع اقل من 17 عام. قال لك اما الاخرين ما بغاش كاع يقول اسم الجزائر، قال لك لعبنا match entraînement معاهم. والصحفي قاعد يضحك، وما جبتش même pas اسم الجزائر، وتجي انت تقول بلي لا، لقجع ما راش كاع يعاير في الجزائر، راه يخدم في بلاده. نعاودو نسمعو هضرتك يا الشكام. ماشي نتايا فاشل وتشوف في واحد لا راهم يديروا لنا غاربه، ما راهم يديروا لك ما والو، يخدموا في بلادهم. ما راهمش يديروا لنا يا واحد الشكام، المشاكل كاع جايين من عندهم، يضلوا يسبوا في بلادك، يسبوا في الشهداء، الصحافة تاعهم تسب الشهداء، وكان يقولوا الشعب لا الصحافة، وتجي تقول لي نتايا تقول لي لا ما راهمش يديروا لنا. بصح ان شاء الله الدولة الجزائرية تشوفك شراك تهدر وتتهلا فيك غاية، لا راك لاعبها مهبول يردوك بعقلك، ولا راك بعقلك يردوك مهبول. ايا خاوتي السلام عليكم. وهذا شوبير عامل المخزن المغربي وشكام لقجع. السلام عليكم.